نظن باللي الدراسات اللي راهي تقدمها المنظمة تاعنا هي باش يعني تنوض الافكار اللي هما قديمة في البلد من الاثار تاع البلاد. نظن باللي اليوم يعني اكتشفنا بزاف حوايج من التداخلات تاع الاساتذة اللي جاوا والناس اللي راهم يربوا، الناس اللي راهم متخصصين بهذا يعني شعبه المعز. نظن باللي يعني يعطي سبيل المثال صغيور، كما قال في المداخلة اليوم تاع سي بوخالفه، نقول باللي يعطي قطار تاع يعني كما قطار تاع تراب كي يقدر يحمل الا زوج بقرات، ولكن قطار تاع تراب يقدر يحمل 32 معز، واللي تقدر تعطينا اكثر من 160 حتى 180 لتر يعني في النهار. يعني باش تعطيكم بك يعني باللي الامن الغذائي يدخل هنا اللي تاعنا، نقدروا نرفعوا يعني الامن الغذائي داخل الوطن بالحليب تاع البقر، بالحليب تاع الماعز، حتى تاع الابل. نظن باللي هذه هي الفكرة تاع الدراسات تاع اليوم. ما هما الاشياء اللي حنا نعانيو فيهم، يعني الناس اللي راهم في الميدان ما هم يعانيو في تربيه المعز، اللي هما la race تاعنا génétique اللي هي ضاعت. واليوم راهم كما قال سي دكتور نواد يقول باللي في الماضي جبنا 3000 معز باش يكونوا عندنا 3 ملايين معز، ولكن كلها ذهبت وخسرناها لان ما حافظناش عليها وما درناش des circuits اللي لازم نحافظوا عليها.